طيب مبروك، جبتيها للسيارة؟ لا، دفعت له رعبون. قد ايه دفعتي؟ $500. العمل شيء، قد ايه حق السيارة؟ 25000. شو هالرعبون القوي هذا؟ شو؟ حقها 25 بيدفعوا 500 رعبون. المهم هلا شو بدنا ناكل؟ بعدنا الصبح تقريبا، بين الصبح وظهر. ناكل بيض؟ بيض. okay. منيح البيض. يلا عبالي. متر يا قوادي. وراك وراك. متر. وراك. وراي؟ مزبوط وراي، هذا وراي والزمن طويل يا خيي. ليكي خلينا من الاول نقوم نمشي، عن جد نقوم نمشي. طب كثير شوب هلا وبدي شو هادي غير هديك؟ يا الله، هادي غير هديك. هي احلى. يحلى وبرك منيحة معلم. بس له ما يطلع فيي. خلص خلص طلع فيي لإلي. بدنا بيض، عندكم بيض؟ ايه بيض مقلي. في مجال؟ ايه وفي مجال ما بقى تطلع لي بولا محل؟ كيف بتحبيهم بيض؟ انا عيون. بيض عيون جيب لنا اياهم. شو قصتك شو عم تفاجئ؟ هيتشكوك، روح جيب بيض عيون. عم يعمل لي هيك. حبيبي بالمرة. المهم يعني لازم ادفع له اكثر رعبون. لك هلا هو منيح اللي قبل معك ب 500، سيارة حق 25000 بيدفعوا. شو هذا؟ شو هذا؟ شو هذا العمى بقلبك عمي؟ شو هذا؟ بيض عيون. هيدا بيض عيون؟ شو جايب لي عيون بقرة حاطط لي اياهم؟ البيض هي لجايب عيونه وحاططهم بقلب البيض. شيلوا من خلقتي، شيلوا من خلقتي. روح عليك عليك قعدك هون. عيون جيب عيون. كزلي نفسي، كزلي نفسي. قلت لك خلينا نقوم نروح. شو كثير. طيب عملنا خلص. شو خلينا نطلب خلص صحن دغري هذا الصحن. طبيخ طبيخ عادي. okay. خلص ما بقى بدي قرفني البيض. انا وجاي برا حاطين الصحن اليومي كبسة. كبسة؟ تاكلي؟ ايه كبسة. خلص فرد مرة. هلا ترويقه ويروح الغدا وكذا. خلص كبسة كبسة. تعا يا تعا مات تعا تعا يبعث لك عمل عمي. صحن اليومي كبسة عندكم. جيب لنا كبسة. روح هتل. روح العمى بقلبك مثل الموميا. خلص حياتي انت ما تكرز. عفوا عفوا عفوا. شو ما عملنا شيء، ما عملنا شيء. شوفي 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 يا افندي، شوفي. كبسة، هاي كبسة. قوم شو معك؟ معك شيء؟ ما انت قلت بدك كبسة؟ شو؟ قلت بدك كبسة؟ يكبسوك بمراقبين ويخللوك فيها تخليل. كبسة هاللي بتتاكل اللي حاطينها برا على اللوح. كبسة هذه مع الرز. صار في سوء تفاهم يا افندي، الله يخليك ما تؤاخذنا. عندي كبسة بتتاكل. شو قلت؟ ايه؟ شو قلت؟ هلا شو تمتمت؟ ماشي. من بعد ما انا قلت افندي شو قلت انت؟ من عندي. من عندك؟ العمى بقلبك عمي. ما بقى بدنا شي خيي. خوفني ليه عم برجو. شو كيف هلا انت؟ ما هي بتعرف شو عبالي؟ شو عبالك انت كمان؟ طب روق. رقت، بعتيني روق من بعد ما اشوف كل هالاستعراضات. رمان. شو؟ رمانة. شو هالتوحيمة انت كمان؟ عم رمان طيب عبوز. خلص خليه يجيب لك رمانة لإلك، انا ما بدي. وحدة بس. يخرب بيتك، يخرب بيتك، فاتح تمك ومدندل لسانك، العمى بقلبك عمي. عم تسمع على الحديث شو عم نحكي؟ وقح لانك وقح. جيب لنا رمانة روح. عم تتوحم المخلوقة، عم تتوحم. رماني على ذوقك. ليكي خلينا نبتو هذا الموضوع هلا. okay. اذا ايه شو هيدا؟ شو عم تعملي مجنون؟ اخ وينه؟ وين؟ الله يوفقك بجاه اللي خلقك. شو عملت؟ قلت بدك رمانة. هاي رمانة؟ ايه.